واش عمرك شريتي معالج وما لقيتيهش كيركب في ال motherboard؟ المشكل هنا في ال socket. اليوم غنشرح لك انواع ال socket ديال Intel و AMD وعلاش مهم تختار المعالج قبل ال motherboard. ال socket هو مكان في ال motherboard فين كيتحط المعالج، وهو اللي كيربط المعالج بباقي مكونات الحاسوب. كل socket عنده شكل وتقنيات خاصه، ماشي اي CPU يركب في اي socket. Intel كيستعمل نوع اسمه LGA، كاين في ال motherboard pin والمعالج كيكون مسطح. اشهر socket LGA 1151، LGA 12200، LGA 1700. AMD كانت كتستعمل BGA، كاينين pins في المعالج نفسه. اشهر socket AM4، AM5. علاش كاينين بزاف ديال ال socket؟ شركات بحال Intel و AMD كيطوروا المعالجات ديالهم، وكل جيل كيحتاج طاقة مختلفة، سرعة أكبر، تقنية جديدة، لهذا كيصاوبوا socket جديدة باش يدعم هذا التطور. أهم نصيحة: دائما اختار المعالج أولا، من بعد شوف شنو ال socket ديالو، من بعد اختار ال motherboard اللي كتدعم نفس ال socket. مثلا عندك CPU فيه LGA 1700، خاصك motherboard فيها LGA 1700. الا ما كانوش نفس الشيء ما غاديش يخدم. دابا وليتي فاهم شنو هو ال socket وانواعه. الا عجبك الفيديو دير like وخلي تعليق الا بغيتي نشرح لك كيف تختار الافضل CPU ولا motherboard.